السلام عليكم les amis، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم جيناكم فيديو spécial ناضي، شي حاجة الصداع. هذا هو الفيديو اللي غادي يدير ضجه في المغرب. هذا الفيديو هذه ديال Audi A3 جات مضروبه، واخا تشوفها هكا يعني غتقول ما فيها والو، ولكن normal راه الشاسي مضروب والروايد ما كيمشيش مقادن في الطريق، عوج ومضروبه البلاصة l'amortisseur. وهنايا شتيها هنايا ما بين الباب ولا l'étain مشدودين مزيرا مره، الباب طايحه. شوف هنا الرويده مزيره بزاف وجهه اخرى مفتوحة. هنا كذلك تاني عاود الباب طايحة مرة شتيها ومزيره، الباب طايحة ومزيره كتضرب الباب في الكاشه. شوف كيف ما كتشوف، لاحظ معايا. المهم هنايا ونشوفوا الرويده الثانية عاود اتجاه اخر، نشوف المسائل كيفاش دايرة، فهمتي؟ المهم تبعوا الفيديو حتى الاخر، انا نوضح لكم كل شيء. كيف ما كتشوفوا هنايا لداخل، هنايا ما كيبان والو normal عادي، ولكن هنايا كاينه الروكا هنايا. شوف ال carcasse ديال l'amortisseur او l'amortisseur، شي هنايا ال carcasse هبطت والشاسي طلع. وهنا تاني عاود عندها الفتله، يعني هي تكون هنايا، بلاتي انا نوريها لكم دور كاميرا. غنوريكم كذلك حتى l'amortisseur اخر كيفاش عامل البلاصة ديالو، يعني باش كلشي يكون واضح وباين. المهم الاخوان باش نوضح لكم مزيان اكثر، شوف هاد الشاسي طالع، هذا طالع بالشاسي بكلشي وخصو يهود. هنايا كما كتلاحظوا هنايا ال carcasse الشيء ديال l'amortisseur هنايا مقاده ريقل ناضي، كلشي الامور واضح باين. تما اللي هن كاين بزاف ديال المشاكل تمايا، المهم ماشي مشكل، المهم كلشي كيتحل. المهم نحاولوا نبداو نزولوا الحويجات ديالها ان شاء الله، نحاولوا نزولوا ال phare، نزولوا le capot ديالها، صافي عيد هادشي هذا كامل، فهمتيني؟ صافي نحيدو نزولو الفينترو د الريح هنايا، ونحيدو الماسك ثاني عاود، والرادياتوريس او الرادياتور. المهم نحيدو المسائل ديالها كاملة، الحاجة اللي عاد تستوبرني كنحيدها كاملة، يعني كنخدم في الراحة ديالي. بياسه باش كتخدمها نقية، يعني ما تهرس حتى شي حاجة وما تقيس والو، يعني الامور كتمشي مضبوط. كما كتشوفوا الاخوان هنايا كنحاولوا نزودوا الماسك، نحيدوه مرة نهائيا بالرادياتور بكلشي complet غنخرجو، فهمتي؟ الا installation ما نخرجوش، فهمتي؟ يعني كاين اللي كيفسخ الرادياتور بوحديته وهذا بوحديته، لا انا شركت كلشي حيد، فهمتي؟ كيف ما كتركبوا في الدار كنزولو انا، فهمتي؟ يعني كتركب كما كتشوفوا هنا الاخوان الروكا والشاسي طالع، شي الروكا فينا هي، ها هي واضحة باينة، فهمتيني؟ وهنا تاني عاود كذلك هنا نعلي الكاميرا من فوقي ونوريكم تاني عاود الروكا، ها هما تاني عاود شتيها، هذا défaut كبير، فهمتي؟ يعني كيعاني شحال من واحد منه هاد ال défaut هذا، فهمتي؟ يعني كيكون شاسي ولا ما عدلتيش مزيان كيبقى المشكل نفس المشكل كيبقى، يعني ما عمرك كتحل، يعني سواء على الروايات سواء على كل شيء، فهمتي؟ يعني تكون الطوموبيل كتاكل لك الروايد او رويده داخله ورويده خارجه، فهمتي؟ يعني هذا عنده الحل، يعني ما كاينش ما عندوش الحل ولا شي حاجة. المهم اي حاجة كتخطط المسائل ديالها كاملة، يعني كتريقل العبارات ديالها، يعني اهم حاجة هي الديلانطيره تجبدها هي الاولانية. كما كتشوفوا الاخوان نحاولوا ثاني عاود نزولوا l'amortisseur ثاني عاود، ونزولوا المسائل كاملة اللي غتستوبرني كنحيدها، ما كنخليش حتى شي حاجة. المهم ما عنديش grand المشكل هاد اللحظة هادي، خدمت ميكانيك ما خليت، يعني خدمت راسي الشغل ديال الميكانيك خدمته راسي، فهمتي؟ حيت هذا ديال السيارات ديال الصديق ديالي، يعني عزيز عليا. المهم كنخدم له يعني الخدمة مغيزه ناضي، وسواء يعني تا client راني كنخدم خدمة مغيزه، راه كلشي واضح وباين، فهمت؟ ما كاينش شي حاجة اللي غنخبيها عليكم، يعني الكاميرا هي كتصور كتلقط كلشي. المهم كما كتشوفوا الاخوان هنايا حاولنا نزولو amortisseur من فوقي، وعاد ندوزو للتجباد ثاني عاود، لكن فيها شي تجباد، فهمتي؟ كما كتشوفوا الاخوان هنايا انا هبطت شاسي، عدلت cric هنايا، هذا ضعيف والاخر الكبايطي عدلته في الشاسي، هنايا ربطتها من اللور ربط السيارة. وهنا كذلك غنهبط شنو سميتو الشاسي، غادي نهبطو كما كتشوفوا انا جالس كنهبطو هنايا، نحاول نشوف الباب. كما كتشوفوا هنايا الباب راه مريقله دابا. المهم كنحاول نضرب هاد ال carcasse ديال l'amortisseur بال cric، هادي كنضرب cric، كنضرب cric كنطلعها، وطاكون اللوح من تحت كذلك، وواحد مطرقه ومقدي، مطرقه ومقدي، شوية من هنا شوية من هنا، ما خصكش تدق بزاف وكذا، فهمتي؟ يعني هذاك الشيء حدو قدو، فهمتي؟ باش ما تخسرش الشابة او كذا. كما كتشوفوا هنايا كنحاول نقادد الباب، نطلع الباب ونشوف الفيلو واش مقادد ولا لا، الفيلو مع الفيلو. كما كتشوف الاخوان هنايا كنعدل الفرديات هنايا كنشبر العبار، نفس العبار ونفس الشاسي ثاني عاود هنا وهنايا ثاني عاود. يعني باش الشاسي واش كنعرفوا واش طالع ولا هابط. دابا الامور شبرت العبار ديالي راها ناضيه. المهم راه ندوزو لهاد الضريبة هادي. كما كتشوفوا الاخوان هنايا حاولنا ندريسيو هاد الضربة هادي، بالحق ما نكويهاش. يعني علاش كاينه، فهمتي؟ تقدر تكون هاد الطريف هذا ديال لاليطا اللي كتركب ليزان يقدر يكون طالع هابط وتسوديه، يقدر الامور ما الحاجة اللي كنشك فيها كنحيدها، كنبعد من الحاجة اللي متيقن 100% سودي وعينيك مغمضن، فهمتي؟ يعني هذه شكيت فيها ما نسوديهاش، يعني تنركب لاليطا وهذيك الساعة نزولها ونسودي المسائل ديالي، فهمتي؟ تنخرج الديفوات كاملين، الامور تكون مغيزه، ديك الساعة نقدر نسودي، ما عنديش غرام المشكل. المهم كما كتشوف الاخوان هنايا صافي قيس لاليطا، دابا الامور راها مزيانه لاليطا، وهذيك الساعة ندوزو للماسك وندوزو لل capot كذلك ثاني عاود. نحاولوا نشوفوا ال capot ثاني عاود، نحكوه ونصبغوه من الداخل، نرشوا عليه شي حاجة primation، فهمتيني؟ ونركبوه يعني primation، يعني ماشي شي حاجة، فهمتي؟ يعني عاد زول ديك الكحوله باش ما كيبقاش صعيب في الصباغه، فهمتي؟ نركبوه هنايا ونهبطو ثاني عاود نشوفوا المسائل، فتحي ال capot والمسائل واش مضبوطة ولا لا. هذيك الساعة ندوزو للماسك ثاني عاود كذلك، ندوزو للماسك نركبوه، نقيسو الماسك واش هو هذاك ولا لا، فهمتيني؟ انا ما كنبغيش نركب الحاجة نصور لكم غير الحق تركبت الماسك، لا لا كان شي défaut راني كنوريه لكم، فهمت؟ دابا هنا غيوقع لي واحد المشكل، يعني جبرت واحد défaut، يعني ملي ركبت ال pare-chocs جبرت défaut. دابا عاد نولي نطلع الماسك، كنطلع واحد شوية وكنحاول نزير نشوف واش غيتصلح هذاك ال défaut ولا لا. المهم ملي ما تصلحش حاولت نشبر مترو، شبرت مترو جبرت مشكل ناقص واحد نص سنتيم. المهم كيما كتشوفوا الاخوان هنايا جالس كنشوف نزيد نتاكد مزيان، نتاكد مزيان 100% عاد نقدر ندير شي حاجة، يعني انا ما تاكدتش ما نقدر ندير والو. كما كتشوفوا الاخوان هنايا ركبت هاد ال gâchette ديال ال capot هنايا، عبرت بالمترو خرج لي نص سنتيم ناقص في واحد الشاسي، ماشي جوج شاسيات، نص سنتيم. كنحاول نجبدهم باش يطيح لي هذاك نص سنتيم، شاسي واحد. المهم انا ركبتو، المهم هبطنا ال capot، الامور هي مزيانه. المهم ندوزو للمترو، والمترو هو اللي يحكم علينا، حنا ماشي حنا اللي كنقولوا حنا اللي غنحكموا عليه شي حاجة ولا. المهم لاحظ معايا مزيان، 154 في الراس هنا كذلك ثاني عاود لاحظ معايا وسرح عينك مزيان، هنايا 154 في الراس، فهمتيني؟ يعني كلشي واضح وباين. يعني لما كانوش هاد العبارات مزيان راه لا phare غيطيح لك مزيان، لا حتى شي حاجة ما غطيح مزيان. شوف هنا كذلك ثاني عاود 158 في الوسط، هنا ثاني عاود كذلك 158 غتكون في الوسط، فهمتيني؟ لما كانش 158 ها حيد، ما كدوش، يعني ما كندوزهاش انا لما كانش 158، يعني باش ما نجبرش مشكل نبقى نضرب تماره في الاخر. حط العبار ديالك نيشان، ركب فاروس ديالك عينك مغمضه، ركب pare-chocs ديالك. هنا كما كتشوفوا الاخوان ركبنا فاروس و pare-chocs ثاني عاود كذلك هنايا، وحاولنا نجوستيو شوية الامور هنايا ونشوفوا الامور واش مغيزه ولا لا، فتاحي وال calandre واش مريقل ولا لا. الامور كلشي ميسر الحمد لله، فهمتي؟ ما كاينش غرام المشكل. هنايا فتاحي مزيانه، نفس حد capot مزيانه. كما كتشوفوا الاخوان ما تنساوش شي j'aime شي commentaire الدراري، وبارطاجيو الدراري الله يرضي عليكم. كنشوفكم الاخوان يعني كتدخلوا كتفرجوا ما كتعملوا لا abonner لا والو، فهمتي؟ لا متابعه للصفحه لا حتى شي حاجة، فهمتي؟ يعني ما عندك ما تخسر، فهمتي؟ تفرجتي عجبك المحتوى زوين، دير شي abonner الله يرضي عليك، وبارطاجي مع الدراري صحابك، وطاكي لي 20 الله يرضي عليك. المهم كيف ما كتشوفوا الاخوان هنايا كنشوفوا المرحلة واش فتاحي مزيانا او لا، فهمتي؟ المهم دابا وصلنا للمرحلة ديال ال finition، انا ساليت المهمة ديالي، بالحق غادي ندوز للعملية ديال ال mi-talon. دابا هنايا غنشارجي ال mi-talon، انا بيدي غادي نشارجي ال mi-talon، واخا ال mi-talon شحال هادي ما شارجيتو، راه تقريبا راه شي 5 سنين ما شارجيت ال mi-talon ولا اكثر، فهمتيني؟ من الاختصاص ديالي غير في التشابه، فهمت؟ بالحق ال mi-talon شلاضه عندي، فهمتي؟ يعني كنتفكر الايامات زمان، فهمتي؟ ما كننساش داك الشيء، فهمتي؟ يعني لا في ال mi-talon ولا في ال mastic انا بيدي كتخدم بينتورا، يعني بينتورا هي كتوجد الطوموبيل من ال mi-talon mastic حتى للصباغه. يعني عاد تلاحيت سميتو التشابه وشوية بشويه. المهم كما كتشوفوا الاخوان هنايا وصلنا للمرحلة ديال سميتو، دابا وجدنا الصباغه، صافي واجدة الصباغه، ندخلوها نغطيوها ان شاء الله ونضربوا la primation ونشوفوا لا بان شي révision لا بان شي حاجة. دابا الامور راه هي واجدة الصباغه. المهم في الصباغه راه ما كنصورش، يعني المعلم كيكون كيصبغ معطل شوية، حنا كنمشيو بحالنا. المهم الاخوان، ثاني عاود ملي نصبغوها نوجدوها ونصورها لكم ثاني عاود كذلك، ونوريكم المشكل اللي كيعاني شحال منه، كيعانيو منه بزاف ديال الناس، ديال المشكل ديال الروايد. اما الطوموبيل كتاكل الروايد، فهمتيني، ولا رويده داخله ورويده خارجه، فهمتي. هذيك الساعة انا نصور لكم ونعطيكم بالضبط، نتوما اللي غتحكموا ماشي انا، نتوما اللي غتعطيو الراي ديالكم ونتوما اللي غتعلقوا. المهم اللهم بارك التعاليق، اللهم بارك اللهم بارك. يلا الدراري كنشكركم بزاف. المهم يلا ندوزو سميتو الباستا. هنا الدراري كيضربوا الباستا، ونركب le pare-chocs ديالها وغندير ال calibrage كذلك. ملي ندير ال calibrage ندوزو على المسائل ديالها كاملة مضبوطه، عاد نجيو نكملوها. كيف ما كتشوفوا هنايا الاخوان، l'appareil ات هما راكبين في الروايد، جالس السيد كيعبرها المسائل، كيقاد العبار ديالها نيشان. المهم يعني نساليوها ان شاء الله، نرجعوا للكراج نكملوا عليهم، هنا نوجدوها، غادا تكون المفاجاه. المهم كيف ما كتشوفوا الاخوان، ها هي وجدت المبروكه، تبارك الله اللهم بارك اللهم بارك وزيد في ذلك. المهم كيف ما كتشوفوا ما شاء الله، ال brillo ديالها ناضي، شي حاجة الصداع، شي حاجة ناضيه. مع الاودي حتى هي تاني عاود باقا، يعني كتعجبني الاودي في الخدمة ديالها، الصح والعمل، ويعني متقونه، يعني spécial، يعني ناضيه، يعني كتبرد لي القلب ديالي. كما كتشوف الاخوان، شوف الصبيعتين هنا ثلاثة وشي حاجه، لا طلعتي يدك الفوق كيتزيروا، يعني كتعبر من ال pas de caisse او الفرديه، يعني ما تقدرش تعبر على رايطه، حيت رايطه فيها ال réglage كتزاد وتنقص. فردية لا، كتجي مفيكسيه مع carrosserie ديال السيارة. كما كتشوفوا الاخوان، ثاني عاود غادي نعبر لكم من جهة اخرى ونشوفوا. عطينا الراي ديالكم في التعليق، ما تنساوش ال partage، دير شي j'aime، شي commentaire، واللي بغى يتابونا معايا في la chaîne YouTube يدير بدر تشابيستا ويدخل، ولا عندي لكم الرابط ديال القناة في اول تعليق ان شاء الله. ما شاء الله. المهم يلا نشوفوا ثاني عاود الرويده هذه، هذا تحكموا عليا نتوما، هما اللي غتحكموا ان شاء الله. المهم كما كتشوفوا هنايا ثاني عاود كذلك يدي لتحت، شتيها، يعني الامور راها مغيزه ناضيه، فهمت، يعني ما كاينش غرام د المشكل. يلا الدراري، السلام عليكم، ان شاء الله ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. يلا السلام عليكم.